السلام عليكم، معاكم محمد السلفي. في الفيديو ده عايزين نكمل الموديلنج بتاع المايك بتاعنا. عايزين نبدأ ان احنا نشتغل على التفاصيل بتاع الجزء ده من الموديل والواير اللي موجودة هنا، وهنحاول برضو ان احنا نعمل الاجزاء اللي ناقصة ورا هنا دي، بحيث ان احنا نخلص الموديلنج بتاع المايك ده بالكامل في الفيديو ده ان شاء الله. طيب، اول حاجه عايزين نروح نبص في الريفرنس بورد بتاعنا. ولو انا بصيت على الريفرنس ده مثلا، فانت هتلاقي ان الواير بتاعك او الجزء ده هو متعلق في الهنج اللي احنا عملناها فوق هنا، وبدأ ان هو ينزل من فتحة هنا ويبدأ ان هو يمشي جوه الموديل. لو بصيت في الجزء اللي تحت فهتلاقي ان الواير بتاعنا في جزء محفور ليه في الموديل بتاعنا، وهو ده اللي احنا عايزين نعمله في الفيديو ده او في الجزء ده من الفيديو. تعال نبدأ نبص كده على بلندر ونشوف هنعمل التفاصيل دي ازاي. اول حاجة انا ممكن امسك الموديل بتاعي ده واقول له انا مش عايز السبديفيجن سيرفيس ده دلوقتي، مش محتاجه. وهبدأ ان انا اقول له اعمل لي ار زد 45 بالسالب، بحيث ان انا الهنج بتاعي او الجزء اللي انا هبدأ اعمل منه الواير يبقى محاذي للواي اكسس. وانا قلت لك قبل كده ان الموضوع ده دايما بيخلي الموديلنج او التحكم في الشيب بتاعك اسهل. طيب، بعد كده انا هبدا ان انا من الفرونت فيو اروح للايديت مود، هروح للفيرتسيز الت زد، وهبدا ان انا امسك الفيرتكس اللي في النص عندي هنا دي كده. وانا مش عايز امسك الفيرتكس اللي بره دي، فكنترول وهعمل لها دي سيلكت، ونفس الكلام الفيرتكس اللي جوه دي مش عايزها. وطبعا انا هنا عندي ميرور موديفاير، فبالتالي هو مش ماسك لي اي حاجه ورا. هبدا اخرج من الايزوليشن مود، شيفت اس، وهقول له كارسر تو سيلكتد، علشان ابدا ان انا انزل الكيرف اللي انا هستخدمه في الواير بتاعي في الجزء ده. وانا عايز ابدا من الواير هنا، لان الواير هو اللي هيحدد لي الاماكن اللي انا عايز اعمل فيها الفتحات في الموديل بتاعي. طيب، هبدا اقول له شيفت اي، وهقول له نزل لي كيرف. الكيرف ده هخليه سيركل، طبعا هي السكيل بتاعها كبير كده دلوقتي، فهبدا ان انا اصغر السكيل بتاعي، وهقول له جي واي، وهبدا ان انا احاول احطها الى حد ما في مكانها المناسب، حاجه زي كده مثلا. كنترول اي، وهبدا ان انا اقول له ابلاي سكيل. ممكن اروح هنا للكيرف داتا بتاعي. طبعا انا عايز الشيب يفضل 3 دي زي ما هو، لان انا الواير بتاعي هيتحرك على الزد اكسس، وهيبدا ان هو امسك الفيرتكس دي وانزلها تحت هنا. ممكن الريزوليوشن بريفيو مؤقتا اخليه 4، وطبعا لو احتاجنا نزوده هنبقى نزوده. اول حاجه هبدا ان انا اروح للايديت مود، وانا عايز امسح السيجمنتس اللي هنا. لو مسحتها دلوقتي هتلاقي ان الهاندلز بتاعك اتغيرت. طبعا هو مش هيفرق معانا، لان احنا كده كده الهاندلز والفيرتسيز دول هنحركهم من مكانهم كلهم. ولكن انت ممكن تبدا ان انت تمسك كل حاجه وتقول له في، وتقول له خلي لي الهاندل تايب بتاعي يكون فري. فبالتالي لو بدات ان انت تمسك الفيرتسيز دول وتدوس اكس ديليت سيجمنتس، فهو هيحافظ لك على الهاندلز بتاعك زي ما هي. برضو الفيرتكس دي همسكها واقول له امسحها لي، انا مش عايز السيجمنت اللي كانت هنا دي، لان انا هروح على الموديفايرز بتاعي وهبدا ان انا اقول له حط لي ميرور موديفاير اكس اكسس بايسكت كليبنج، والميرج عندي متفعل، بحيث ان انا اشتغل على النص ده من الكيرف وهو يعمل لي بقيه الكيرف من الناحيه التانيه. اول حاجه عايز ابدا بالكيرف ده، احدد المكان اللي انا عايز الكيرف بتاعي ينزل فيه هنا على الموديل اللي تحت. فممكن ابدا مثلا ان انا اقول له جي، وممكن اسناب على الايدج سنتر اللي موجوده هنا دي. ومبدئيا كده ممكن امسك كل حاجه واقول له في، واقول له خلي لي الهاندل تايب بتاعي تكون فيكتور. انا مش محتاج ان انا ابص على كيرفات دلوقتي. بعد كده هبدا ان انا اروح هنا على الكيرف داتا بتاعي، وهبدا ان انا اقول له من الجزء بتاع البيفل انا عايزه راوند، وهبدا ادوس شيفت وازود القيمه بتاع الدبث بتاعي. اعتقد ان انا لو خليتها 20 هتكون حاجه مناسبه. يعني ممكن تبدا ان انت تبص على الريفرنس بتاعك، وبالنظر كده تحاول ان انت تخليه مناسب يعني. طيب، جميل قوي. دلوقتي انا عايز ابدا اعمل ايه؟ انا عايز ابدا ان انا اكرر الكيرف بتاعي ده في الاتجاهات المختلفه، بحيث ان هو يحدد لي الاماكن بتاع الفتحات بتاعي كلها، لان ده هيسهل عليا الشغل بعد كده. فانا هبدا ان انا اروح للموديفايرز تاني، وهبدا ان انا اقول له حط لي array موديفاير. انا مش عايزه ريلاتيف اوفست، عايزه يكون اوبجكت اوفست. وهبدا بالاي دروبر اسلكت الامتي بتاعي اللي محطوطه في النص هنا دي. بس انا دلوقتي هلاقي عندي مشكله. لو انا بدات ان انا امسك الاثنين دول وادوس سلاش كده، المشكله دي حاصله ليه؟
لان انت في الاري لما بتقول له اوبجكت اوفست، الكلام ده معناها ان هو بيبدا يحسب المسافه ما بين الاوريجين بوينت بتاع الحاجه اللي انت بتعمل لها اري والاوريجين بوينت بتاع الامتي بتاعنا اللي هي في الحاله دي موجوده عندنا في النص. فهو بالتالي لو انا مسكت الامتي دي وبدات ان انا احركها كده، فهو بيبدا يعمل لي الاري بناء على المسافه دي. ولو بدات ان انا امسك هتلاقي ان الاري ماشي هو بيعمل لي روتيت لان الامتي بتاعي واخده روتيشن 45، ولكن ده مش اللي انا عايزه. عشان اعالج المشكله دي انا محتاج الاوريجين بوينت بتاع الكيرف تبقى في نفس المكان بتاع الامتي، لان الامتي دي موجوده فين؟ في نص الموديل بالظبط، وهو ده المكان اللي انا محتاجه. فوانا ماسك الامتي هقول له شيفت اس كيرسر تو سيلكتد، وهمسك الكيرف بتاعي رايت كليك سيت اوريجين تو 3 دي كيرسر، فهتلاقي ان الاري موديفاير بدا ان هو يشتغل معاك بشكل مظبوط. بس طبعا انا عايزه يعمل لي روتيت ب 90 درجه بدل 45، وهرجع للاري هنا واقول له خلي لي الكاونت بتاعي يكون 4. وطبعا في عندي واحده هنا انا مش عايزها، ولكن مش هشغل بالي بيها دلوقتي، هنبقى نشيلها في الاخر يعني. طيب عايز بقى دلوقتي ابدا اعمل ايه؟ اول حاجه انا لو بصيت هنا، هو الكيرف ده ممكن تحس ان هو مناسب نسبة للكيرف اللي هنا، بس انا دلوقتي عندي مشكلة بناء على اللي انا شايفه في المايك قدامي هنا. فالمسافة دي المفروض تكون اصغر من المسافة دي، وانا حاليا عندي هنا 1 2 3 4 فيسز، وعندي برضو المسافة دي 4 فيسز. فانا المسافة دي محتاج ان انا اصغرها شوية. فاول حاجة هعملها ان انا همسك السلندر بتاعي دي وهقول له شيفت اس كيرسر تو سيلكتد، علشان هبدا اقول له شيفت اي ونزل لي مش سلندر تانية بالشكل ده. ممكن ابص من الفرونت فيو وادوس الت زد وابدا ان انا اقول له قلل لي الراديوس بتاعي يعني لغايه اما اوصل لحاجه مناسبه. يعني ممكن تبقى 83 ونص مثلا، يعني حاجه زي كده ممكن تكون حاجه مناسبه. او ممكن نخليها بدل ما هي 0.5 خليها 0.4 او 0.45، يعني مش هتفرق المليهات دي، يعني حاجه زي كده مثلا. وانا عايز الفيرتسيس بتاعي بدل ما هم 32 انا عايزهم يبقوا 64 في 2. يعني انا عايز الموديل بتاعي يكون دنس اكتر بالشكل ده، يكون عندي ادجات اكتر. بعد كده ممكن اروح هنا للدايمنشنز وهقول له خليها لي 9، لان السكيل بتاعي انا كنت عامله 9 هنا، وهو ده السكيل اللي هيكون مناسب. الموديل اللي تحت ده انا ممكن امسكه وادوس اكس وابدا ان انا اقول له ديليت، انا مش عايزه. كنترول اي وهبدا اعمل ابلاي سكيل للموديل ده. ممكن اخلي الدايمنشنز هنا عندي تكون 167 بالظبط. لو دوست اسكيب، ايوه انا عايزها تكون 167 بالظبط، حاجه بالشكل ده. كنترول اي ابلاي سكيل، هروح للايديت مود، همسك الفيس اللي فوق، شيفت الفيس اللي تحت، وهبدا ان انا اعمل انس التاني. على ما اتذكر ان احنا كنا عاملينه 9 سنتي، وهبدا اقول له كنترول اي بريدج ايدج لوبس، فانا عملت الفتحه بتاعي. طبعا لو انا بصيت من الفرونت فيو احنا عارفين ان احنا المفروض نمسك الايدج لوب اللي بره دي ونبدا ان احنا نعمل لها سكيل بحيث ان احنا يبقى عندنا الميل ده. بس انا مش هعمل الموضوع ده دلوقتي. ليه؟ لان انا عايز اعمل فتحات فوق هنا، وعايز اعمل نفس الفتحات دي تحت. فانا عايز السكيل او الحجم بتاع الفيسز بتاعي فوق يبقى زي تحت، ولما نعمل الفتحات بتاعنا ونخلصها هنبدا ان احنا نعمل الخطوه دي في الاخر. طيب اللي انا عايز اعمله دلوقتي ان انا هخرج بره الايديت مود، وهبدا ان انا امسك الكيرف بتاعي، هروح للايديت مود وممكن امسك الفيرتكس دي واقول له بدل ما هي هنا ممكن اقول له جي مثلا، وابدا ان انا احركها لجوه كده شويه. فدلوقتي المسافه اللي عندي هنا بقت اصغر من المسافه اللي موجوده هنا. طبعا ممكن بقى تجرب مثلا ان انت يعني تعمل حاجه زي كده وتشوف الوضع المناسب. يعني اعتقد ان حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه، وبالشكل ده انا بقت المسافه اللي هنا عندي بقت اكبر اصغر من المسافه اللي هنا، وده اللي موجود عندي في الريفرنس بالظبط. طيب دلوقتي بقى عايز ابدا اعمل ايه؟ ممكن ابدا ان انا اقول له مثلا الفيرتكس دي هقول له اي زد واعمل ليها اكسترود على الزد بحيث ان هي تنزل تحت هنا كده. ودلوقتي انا محتاج اخرج بره الايديت مود، وهبدا ان انا امسك الموديل بتاعي ده وهروح للايديت مود، وعايز اضيف مجموعه لوب كاتس تحت. هبدا ان انا اضيف 5 لوب كات كده، 5 لان انا عايز ايدج يكون في النص هنا بالظبط، وفي نفس الوقت انا محتاج عدد الايدجات دي في الفتحه اللي انا هعملها. هعمل نفس الموضوع ده من تحت، وانا عرفت ان انا محتاج عدد الايدجات ده لان انا جربت عدد ايدجات اقل، وبعد كده لقيت ان انا محتاج اعمل الايدجات دي قبل ما اسجل الفيديو يعني.
فخد بالك ان انت لو لقيت الموديلنج ماشي سموث في الفيديوهات والدنيا بسيطه وسهله، فده مش معناه ان انا كل حاجه بعملها هنا هي بتتعامل معايا من اول مره. لا، انت ممكن تبدا ان انت تجرب وتلاقي نفسك محتاج تغير حاجات وهكذا. بس انا طبعا من ضمن التجهيزات اللي انا بعملها للفيديو ان انا ببدا ان انا اشوف ايه احسن واسهل طريقه اعمل لك بيها الموديلنج، بحيث ان الفيديو يبقى ماشي معاك سموز وما تحسش ان الفيديو فيه حشو كتير وان انا بعمل خطوات وكنترول زد وارجع وهكذا. يعني اعتقد ان كده هيكون مناسب اكتر بالنسبه لك يعني. طيب، دلوقتي انا عايز ابدا بقى امسك من اول الايدج دي لغايه الايدج اللي هنا. هدوس كنترول وابدا ان انا امسك كل الايدجات دي بالشكل ده، وهبدا اقول له بي سيبريت سيلكشن. ولما بتعمل كده الايدج هو بيبدا يعمل لك ليها دوبليكيت ويعمل لك ليها سيبريت. فانا دلوقتي وانا ماسكها بالشكل ده رايت كليك وهبدا ان انا اقول له كونفيرت تو كيرف، وعايز ابدا ان انا ادوس شيفت وامسك الكلام ده كده، وانا عايز الكيرف ده اعمل له جوين مع الكيرف ده. فانا هبدا ان انا اقول له كنترول جي بالشكل ده. هتلاقي المشكله دي حصلت. طب المشكله دي حصلت ليه؟ المشكله دي حصلت لان انت لو رحت للايديت مود، لو بدات ان انت تمسك الفيرتسيز اللي احنا عملنا لهم سيبريت دول، هتلاقي حاجه هنا عندك اسمها مين راديوس. والمين راديوس هنا 1، معناها ان هو بيستخدم القيمة اللي أنا حاططها هنا في الدبث بالظبط. 1 معناها 20، فهو مستخدم ال 20 دي كاملة. لو دوست الت اي وبدأت إن أنا أمسك الفيرتسيز اللي هنا، هتلاقي إن المين راديوس عندي هنا كام؟ 0.105. لو أنا قلت له خلي لي المين راديوس ده يبقى 1، هتلاقي السكيل هنا بقى نفس السكيل هنا. بس طبعا في الوضع اللي انا فيه ده انا محتاج اخرج بره الايديت مود، ومحتاج اقلل القيمه بتاع الدبث دي يعني كتير. حاجه بالشكل ده ممكن مثلا اقول له خليها لي 2، ممكن تكون قيمه مناسبه، وطبعا احنا نقدر نغيرها في اي وقت لو احتاجنا يعني. طيب، تعال نروح للايزوليشن مود تاني كده. وانا دلوقتي عايز اعمل ايه؟ عايز ابدا ان انا اروح لايديت مود. انا مستخدم اري، فانا كل الفيرتسيز اللي هنا دول ممكن ابدا ان انا امسحهم. تعالى كده نروح نبص من التوب فيو. هبدا ان انا اقول له اكس امسح لي الفيرتسيز دول. فالاري موديفاير، لو انا رحت للموديفايرز وقفلت الاري، هتلاقي ان الاري موديفاير بيكمل لي الكيرف بتاعي. جميل قوي. طيب، دلوقتي انا بقى عايز اعمل ايه؟ انا عايز ابدا، انا لو مسكت هنا هتلاقي الفيرتكس دي منفصل عن الفيرتكس دي، فانا عايز الحم الكيرف بتاعي ده في بعضه. لو دوست اكس وقلت له ديليت فيرتسيز ومسكت الفيرتكس دي، شفت الفيرتكس دي وبدات تدوس اف، هتلاقيه بيقول لك كانوت ميك سيجمنت، يعني هو مش عارف ان هو يعمل لك فيل للاجزاء دي. السبب في كده ايه؟ السبب في كده ان لما بتبدا ان انت تحول كيرف او تحول مش لكيرف، لو انا مسكت الكيرف بتاعي ده الت اي وهدوس ال هنا عشان امسكه، فلو دوست رايت كليك السبلاين تايب بتاعي بيكون بولي. انما السبلاين تايب اللي هنا مش بولي، السبلاين تايب اللي هنا هو بزيه كيرف. فانا لو بدات ان انا اقول له خلي لي ده رايت كليك وخلي لي السبلاين تايب ده يكون بزيه، هيبدا ان هو يضيف لي الهاندلز دي زي ما انت شايف كده. دلوقتي لو انا مسكت الفيرتكس دي، شفت الفيرتكس دي وقلت له اف، هتلاقي ان هو بيعمل لك الفيل بتاعك بشكل مظبوط. طبعا هو مش لاحن لي الاجزاء دي علشان انا في الاري هنا محتاج ان انا افعل الميرج واقول له فيرست اند لاست كوبيز. ممكن اقلل الميرج بتاعي الديستانس دي شويه، اخليها 0.1 مثلا. فدلوقتي الميرج عندي هيكون شغال. طيب، بعد كده انا عايز ابدا اعمل ايه؟ هبدا ان انا امسك الفيرتسيز دول كلهم كده. انا عايز امسك الاول كل حاجه وهقول له في اتاكد ان انا الهاندل تايب بتاعي فيكتور، وهبدا ان انا امسك الفيرتسيز اللي تحت دول كلهم. ممكن ابدا ان انا اخرج بره الايديت مود، ومن الفرونت فيو كده هبدا ادوس الت زد وهبدا ان انا اقول له جي زد ارفع لي الموديل ده لفوق حاجه مثلا بالشكل ده لغايه اما مكانه يبقى مظبوط. اعتقد ان انا ممكن اقول له خليها لي 2 بالظبط، يعني حاجه بالشكل ده. لو احتاجنا نغيره بعدين هنبقى نغيره. ولو بصيت من الفرونت فيو ودوست الت زد، فهي دي المسافه اللي انا محتاج اعمل لها اكسترود لجوه لما نبدا ان احنا نحفر للكيرف بتاعنا. طبعا انا عندي مشكله هنا في الكيرف اللي هو المنظر اللي انت شايفه ده، ولكن المشكله دي احنا هنعالجها بعدين، يعني مش هنعالجها دلوقتي. بالشكل ده انا عملت بلوك اوت للكيرف بتاعي، بحيث ان انا اقدر اشتغل على الموديل اللي تحت ده بشكل مظبوط، وعرفت اماكن التفاصيل اللي انا والفتحات اللي انا محتاج اعملها موجوده فين بالظبط. دلوقتي بقى عايزين نبدأ نشتغل على الفتحات والتفاصيل اللي محتاجين نضيفها على القطعة دي من الموديل.
اول حاجه انا لو رحت الايديت مود ومسكت الايدج لوب دي والايدج لوب دي، لو رحت التوب فيو دوست الت زد هتلاقي المسافه دي اكبر بكتير من اللي انا محتاجه علشان الواير بتاعي يمشي فيه، لان احنا عارفين ان احنا هنبدا نعمل اكسترود للفيسز دي من تحت، بحيث ان هو ده هيبقى المكان اللي الواير بتاعي ماشي فيه من تحت. فعشان كده اول حاجه هعملها ان انا همسك الايدج لوبس الخمسه اللي انا ضفتهم فوق والخمسه اللي انا ضفتهم تحت اكس، وهقول له ديزولف ايدجز، وبدل الخمسه دول هدوس كنترول ار وهبدا ان انا اضيف 7 لوب كاتس من تحت، وكنترول ار وهبدا ان انا اضيف 7 برضو فوق بالشكل ده كده. لو رحت للتوب فيو، لو انا مسكت الاثنين ايدج لوبس دول ورحت للتوب فيو دوست الت زد، فالمسافه دي بالنسبه لي هتكون مناسبه اكتر ان انا اشتغل عليها. طيب برضو من التوب فيو هروح للفيرتكس سيلكشن مود وهمسك الفيرتكس دي كنترول بلس وهبدا ادوس كنترول واقول له انا مش عايز امسك دول ولا عايز امسك دول، فانا دلوقتي ماسك الاجزاء دي من فوق ومن تحت. رايت كليك لوب تولز سيركل، فهو عمل لي السيركل بتاعي، بس انا طبعا محتاج ان انا اعمل لها سكيل. ممكن اخد الموديل بتاعي في الايزوليشن مود بالشكل ده. طبعا لو بدات اعمل سكيل دلوقتي هتلاقي المشكله دي حصلت، وده علشان الترانسفورم بيفوت بوينت بتاعي ميديم بوينت، فانا هخليه انديفيدوال اوريجنز، وانا عايز اعمل سكيل بحيث ان الايدج دي تكون الى حد ما موازيه للايدج اللي الناحيه الثانيه هنا. فانا هبدا ان انا ادوس اس واعمل سكيل بالشكل ده. ممكن تدوس شيفت عشان السكيل بتاعك يكون اكثر دقه، يعني حاجه بالشكل ده ممكن تكون مناسبه. ممكن اقول له خلي لي السكيل ده يبقى 0.75 مثلا، اعتقد ان كده مناسب. هبدا ان انا اقول له اي اعمل لي انست بقيمه 0.5، كنترول اي بريدج ايدج لوبس. لو خرجت بره الايزوليشن مود هتلاقي ان السكيل تقريبا مناسب للي انا محتاجه. طيب قبل ما اكمل انا عايز اوفر على نفسي وقت وخطوات في الشغل، فهروح للفرونت فيو الت زد همسك نص الموديل ده اكس ديليت فيسز، وهروح للسايد فيو همسك النص اللي ورا اكس ديليت فيسز. بعد كده هبدا ان انا اقول له وديني للموديفايرز، حط لي ميرور موديفاير اكس وبايسكت اكس، وطبعا هفعل الكليبنج، فبالتالي هتلاقي ان التفاصيل اللي احنا بنعملها هنا بتتعمل الناحيه الثانيه. بس انا دلوقتي عندي مشكله، لو انا فعلت الميرور على الواي اكسس بالشكل ده هتلاقي ان هو ماشي يضاف لي التفاصيل اللي انا محتاجها من ورا هنا، ولكن الاجزاء دي التفاصيل فيها ما اتعملتش. عشان كده انا مش هستخدم الميرور موديفاير على الواي اكسس، انا هستخدم الاري موديفاير. لو انا بدات ابص كده، انا عشان اعرف استخدم الاري موديفاير بشكل مظبوط فانا محتاج امسح كل الفيسز اللي من هنا من عند الجزء ده كده. فممكن اروح من التوب فيو واروح للايديت مود، وتقريبا هي دي الايدج اللي انا محتاج ان انا امسكها. هبدا اقول له الت ام سبليت فيسز باي ايدجز، دلوقتي الت اي ولو دوست ال وانا واقف على اي فيرتكس من ورا هتلاقي ان هو قسم لك الموديل من السلكشن اللي انت كنت عامله اكس ديليت فيسز. بعد كده هخرج بره الايديت مود وهقول له حط لي array موديفاير. طبعا الاري موديفاير ده انا مش عايزه يبقى ريلاتيف اوفست، انا عايزه يبقى اوبجكت اوفست. فالكرسر بتاعي مكانها مظبوط نفس مكان الاوريجن بتاع الموديل، فهبدا ان انا اقول له شيفت اي نزل لي امتي بالشكل ده. بعد كده همسك الموديل بتاعي واقول له انا مش عايز الريلاتيف اوفست، انا عايزه اوبجكت اوفست، وبالاي دروبر دي هبدا ان انا اعمل سيلكت على الامتي الجديده اللي انا ضفتها. لو بدات اقول له اعمل لي روتيشن على الزد اكسس بمقدار 90 درجه هتلاقي التفاصيل بتاعك اتضافت في الجنب هنا. وعشان تتاكد ان الفيسز اللي انت مسحتها بالظبط هي اللي مظبوطه، ممكن تبدا ان انت تعمل روتيت على الزد بقيمه بسيطه كده، فواضح ان انا الاري بتاعي شغال مظبوط. دلوقتي هروح للموديل بتاعي وهبدا ان انا ازود الكاونت، هخليه 4، وهقول له فعل لي الميرج بوينت 1، وهقول له اعمل لي تشيك على فيرست اند لاست كابيز. فكده انا الجزء اللي انا محتاج اشتغل عليه هو الجزء ده، وهو هيبدا بقى يكرر لي التفاصيل دي في بقيه الموديل بتاعي. جميل قوي. دلوقتي بقى انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اروح للايزوليشن مود بالشكل ده كده، واول حاجه هعملها ان انا هقول له كنترول ار وهضيف لوب كات تكون موجوده عندي في النص هنا، عشان انا عايز لما ابدا ان انا احفر للواير بتاعي الجزء اللي هو هيمشي فيه، انا عايز لما اعمل اكسترود يبقى اخري عند الحته دي، مش عايز اطلع فوق اكتر من كده. ممكن نقفل تاثير الاري موديفاير علشان نبقى شايفين الموديل اللي هنشتغل عليه بشكل افضل. همسك من الفيرتكس دي كنترول لحد الفيرتكس دي، طبعا انا ماسك الايدج لوب اللي في النص بالظبط، كنترول بلس كنترول بلس، فهي دي الاجزاء اللي انا محتاج اعمل لها اكسترود لفوق.
لو انت دوست اي وبدات تعمل اكسترود بالشكل ده، هتلاقي عندك المشكله دي. انت عندك دلوقتي الفيسز اللي موجوده هنا من جوه، وفي فيسز تانية اتعمل لها ظهرت نتيجه الاكسترود بتاعنا. فالاحسن من كده ان انت تعمل كنترول زد وتبدا تقول له الت اي، وهنستخدم اكسترود مانيفولد. لو قلت له اكسترود مانيفولد هتلاقيه بيمسح لك الفيسز اللي هو بيعمل عليها اكسترود بالشكل اللي انت شايفه ده. فانا ممكن بالسناب اسناب لغايه الفيرتكس دي، هو ده المكان المظبوط. وطبعا انا دلوقتي عندي شويه مشاكل يعني. هروح للفيس سelection مود، واول حاجه انا همسك الثلاثه فيسز دول، وهمسك الثلاثه اللي زيهم من الناحيه الثانيه، واكس هقول له ديليت فيسز انا مش عايزهم. طبعا لو رحت للفيرتكس سelection مود انا عندي الفيرتكس دي والفيرتكس دي برضو مش عايزهم، فهدوس اكس واقول له ديليت فيرتسيز. وعندي هنا برضو مشاكل تحت بسيطه محتاج ان انا اظبطها. فالاوتو ميرج عندي فعال فوق، همسك الفيرتكس دي جي واعمل لها سناب هنا، الفيرتكس دي جي واعمل لها سناب هنا، والثلاثه فيرتسيز دول هقول له جي جي عشان يتعمل لهم سلايد، وهلحمهم هنا بالشكل ده. دلوقتي لو دوست A ودوست M وقلت له merge by distance هيقول لي ان هو removed zero vertices. فانا دلوقتي الموديل بتاعي كله بقى ملحوم في بعضه بشكل مظبوط. هروح للإدج سelection مود، همسك الإدج دي شيفت الإدج دي كنترول اي بريدج ايدج لوبس، هبدا ان انا اعمل نفس الكلام ده الناحيه الثانيه. ممكن ادوس شيفت ار فهيكرر لي اخر اوردر انا كنت عامله. همسك التراينجل اللي هنا ده وادوس اف، وهبدا ان انا اعمل فيل للفيسز المفتوحه عندي هنا دي بالشكل ده كده. طيب لو انا دلوقتي بصيت هنا، طبعا عندي هنا مشكله برضو. هروح للفيس سelection مود، والفيسز دي انا مش عايزها، فاكس وهقول له ديليت فيسز. لو رحت دلوقتي فعلت الاري موديفاير هتلاقي ان التفصيله دي اتضافت كلها في الاماكن اللي انت محتاجها زي ما انت شايف كده. طبعا من ضمن الحاجات اللي انت ممكن تشوف منها تتاكد يعني ان انت مفيش عندك مشاكل هنا، ممكن تبدا ان انت تحط سبديفيجن سيرفيس موديفاير وتبص كده هتلاقي ان انت يعني ما عندكش مشاكل، ما عندكش بنشنج بشكل مش مظبوط. بس طبعا احنا لسه محتاجين نحط السبورت لوبس بتاعنا. بس زي ما قلت لك السبورت لوبس بتبقى اخر خطوه انت بتعملها بعد ما تخلص موديلنج خالص. طيب دلوقتي انا ناقصني ايه تاني؟ لو انت رحت بصيت على الريفرنسز بتاعنا، فانا محتاج الاجزاء دي يبقى في عندي هنا سيركل معمول لها اكسترود لتحت. طبعا دي مش فتحه كامله، يعني انت لو بدات تبص من هنا كده هتلاقي ان الجزء ده عندك مقفول بالكامل. فانا كل اللي محتاجه انا محتاج اعمل سيركل تحت واعمل لها اكسترود لفوق. وبرده في تفصيله تانية ممكن ما تكونش باين عندك قوي من هنا، يعني ممكن تبان في الريفرنس ده اكتر. ده الجزء اللي محفور علشان الواير بتاعي يمشي فيه، وعندي هنا جزء تاني برضه محفور بس هو ما فيهوش اي حاجه. طبعا انا شايف التفصيله دي في المايك قدامي بشكل اوضح يعني. طيب تعال نشوف هنعمل التفاصيل دي ازاي. اول حاجه انا دلوقتي عندي ميرور موديفاير. الميرور موديفاير ده بيقسم لي الموديل من هنا، فبالتالي انا عايز اعمل له ابلاي، لان اول حاجه هعملها الفتحه بتاعه الجزء اللي هو بيمسك من فوق ومن تحت هنا، اللي هي الفتحه بتاع الجزء ده. فاول حاجه انا هبدا ان انا اقول له اعمل لي ابلاي للميرور موديفاير. هروح للايديت مود وهمسك الفيرتكس اللي في النص هنا كده بالظبط، هبدا اقول له كنترول بلس كنترول بلس كنترول بلس علشان انا عايز السيركل دي تكون اكبر شويه. كنترول وهقول له اعمل لي دي سيلكت للفيرتسيز دول انا مش محتاجهم. رايت كليك لوب تولز سيركل، فهو كده عملها لي سيركل. بس طبعا انا عايز اعمل لها سكيل شويه، فممكن ابدا ان انا برضو هعمل سكيل بحيث ان الايدج دي تبقى لحد ما موازيه للايدج اللي هنا. فهدوس اس وابدا ان انا اعمل سكيل، يعني حاجه بالشكل ده ممكن تكون مناسبه. ممكن اقول له مثلا خليه السكيل ده يبقى 0.9 حاجه زي كده. لو بدات ان انت تروح تبص مثلا من السايد فيو، لو بدات ان انت تعمل ايه كده، فهتلاقي تقريبا ان السكيل ده هو السكيل ده، او ده ممكن يعني يكون اكبر حاجه بسيطه. تعالى كده نبص من هنا، اعتقد ان السكيل بتاع السيركل بتاعي مظبوط. فانا هدوس كنترول زد وهبدا ان انا اقول له اي طبعا بيعمل انست لجوه، بس انا كده هخلي السكيل بتاع السيركل بتاعي اصغر. لو دوست او فهتلاقي ان الانست بقى اوتست، يعني بيعمل لك عكس اللي الانست بيعمله. لو دوست او تاني فانا بعمل انست، او بيعمل لي اوتست. فانا مثلا هقول له خلي لي الاوتست ده حاجه بالشكل ده، ممكن اقول له 0.35 مثلا
حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه، عشان انا مش عايز الفيرتيس دول يقربوا من بعضهم اكتر من كده. يعني كده ممكن يكون كفايه. ممكن كمان اخليها تبقى 0.3 مثلا، حاجه كده. بعد كده ممكن اخد الموديل بتاعي في الايزوليشن مود، وهبدا ان انا اقول له اعمل لي، هدوس ايه عشان اعمل اكسترود، وهسناب ليه الفيرتكس اللي موجوده هنا. يعني انا مش محتاج هنا مسافه اكبر من كده. طيب، فاضل التفصيله اللي انا قلت لك عليها موجوده هنا في الاجزاء دي كده. التفصيله دي علشان نعملها انا طبعا عايز السكيل بتاعها يبقى نفس السكيل اللي موجود هنا، فانا التفصيله دي هتتعمل في الاجزاء دي من الموديل بتاعي. بس انا التفصيله دي ما هياش او شكلها مش مربع كده. فانا اول حاجه انا محتاج ان انا الجات دي هقول له جي جي، وابدا ان انا ابعدهم كده شويه، يعني حاجه بسيطه، ممكن حاجه بالشكل ده مثلا. ورايت كليك لوب تولز جي ستريتش علشان يبقوا ستريت بالشكل ده. وعندي هنا الناحيه التانية الجزء ده برضو مش ستريت، انا الجزء ده عندي محتاج ان انا امسك دول، وهقول له جي جي، وابدا ان انا اطلعهم فوق شويه كده، يعني حاجه بالشكل ده. هحاول بالنظر كده اخلي المسافه عندي من هنا تبقى زي المسافه من هنا. رايت كليك لوب تولز جي ستريتش، فدول برضو بقوا ستريت لاينز بالشكل اللي احنا شايفينه ده. بعد كده هروح للفيس سelection مود، وهبدا ان انا امسك الفيسز بتاعي اللي في النص اللي انا محتاج اعمل لهم اكسترود من هنا. هبدا ان انا اقول له اي، وطبعا هو دلوقتي اوتست وهو ده اللي انا محتاجه. لو هو انست عندك دوس او فهيبقى اوتست. وهقول له خليها لي 0.3 مثلا، يعني حاجه بالشكل ده. او ممكن اقول له خليها لي بدل 0.3 تبقى 0.5 علشان تبقى تقريبا نفس السكيل اللي موجود عندي هنا. اعتقد ان ده هيبقى كتير، فتعالى نخليه مثلا 0.35. بعد كده هبدا ان انا اقول له اي اعمل لي اكسترود، وهسناب للفيرتكس اللي موجوده عندي هنا، فدي هتكون بالنسبه لي قيمه كافيه يعني. طبعا لو انا بدات افعل السبديفيجن سيرفيس دلوقتي، فهتلاقي ان الموديل بتاعي تقريبا زي ما انا عايز بالظبط يعني. طيب، احنا بالشكل ده طبعا انا علشان التفصيله دي تروح الناحيه الثانيه، فانا هروح للفرونت فيو. تعال نروح للفرونت فيو، الت زد، وهبدا ان انا امسك نص الموديل ده، اكس ديليت فيسز، وهبدا انزل الميرور موديفاير بتاعي تاني. طبعا انا عايز الميرور ده يبقى قبل الاري، اكس بايسكت اكس كليبنج، والميرج عندي متفعل، فبالتالي التفصيله دي بدا ان هو يضيفها لي في الناحيه الثانيه كمان. لو فعلت الاري موديفاير فهتلاقي ان الموديل بتاعك بقى كل التفاصيل اللي انت محتاج تضيفها فيه بقت مظبوطه بالشكل اللي احنا شايفينه ده. ودلوقتي فاضل ان احنا نبدا نعمل السبورت لوبس بتاعنا. عشان نبدا نضيف اللوب كاتس بتاعنا، اول حاجه انا هبدا ان انا اقول له اخفي لي كده تاثير الاري موديفاير ده، بحيث ان انا ابقى مركز على الاماكن اللي انا هشتغل عليها. وهروح للإيديت مود، وانت ممكن اول حاجه تيجي في بالك ان انت ممكن تبقى عايز تمسك الايدج لوبس دي كده، وتبدا ان انت تعمل بيفل علشان تضيف السبورت لوبس بتاعك. بس في بعض التفاصيل في الموديل ده دي مش احسن طريقه تضيف بيها السبورت لوبس. فتعالى كده نشوف هنعمل ايه. اول حاجه انا هبدا ان انا ادوس كنترول ار، وهبدا ان انا اقول له حط لي لوب كات هنا، وهبدا ان انا احركها جوه كده شويه. ممكن اقول له 0.1 مثلا، يعني انا عايز الفيس ده يبقى تقريبا نفس الحجم بتاع الفيس اللي هنا، يعني نفس العرض ده. هبدا ان انا ادوس كنترول ار واضيف نفس اللوب كات دي الناحيه الثانيه 0.1، بس المره دي بالسالب، حاجه بالشكل ده كده. وطبعا لو انا مسكت اللوب دي ومسكت اللوب اللي ضفناها الناحيه الثانيه، هتلاقي ان هو ضاف لي لوبس انا مش عايز اضيفها في الاجزاء اللي انت شايفها دي. فانا دلوقتي هبدا ان انا اعمل ايه؟ هبدا ان انا ادوس كنترول وهقول له ان انا مش عايز امسك اللوبس دي بالشكل ده كده، حاجه بالشكل ده. هبدا اقول له برضو انا مش عايز امسك اللوب دي، وهدوس اكس واقول له اعمل لي ديزولف ايدجز. فدلوقتي لو انا رحت للفيرتسيز ممكن ابدا ان انا امسك الفيرتكس دي. طبعا الاوتو ميرج عندي متفعل، جي جي هلحم الفيرتكس دي هنا كده، وهمسك دي جي جي وهلحم دي هنا. دلوقتي لو انا رحت للايدج سيلكشن مود وبدات ان انا امسك الاثنين دول واقول له ديزولف ايدجز، فالفيس ده عندي بقى كواد، والفيس اللي الناحيه الثانيه برضو بقى كواد. وبالشكل ده طبعا الايدج فلو بتاعي بقى مظبوط بشكل افضل من ان انت كنت تعمل السبورت لوبس بتاعك بالبيفل يعني. طيب، بعد كده انا محتاج اعمل ايه تاني؟ انا محتاج برضو ابدا ان انا اضيف سبورت لوبس تحت. طبعا انا محتاج اضيف سبورت لوب هنا، فهدوس كنترول ار وابدا ان انا اضيف سبورت لوب هنا، يعني حاجه بالشكل ده.
ممكن تكون مناسبة، طبعا نقدر نغيرها في اي وقت. بعد كده انا محتاج اقول له كنترول ار، انا عايز اضيف سبورت لوب هنا، ممكن اقربها كده شوية حاجة بالشكل ده مثلا، والقيمة دي خليها مثلا سالب 0.5. وكنترول ار هبدأ ان انا اضيف هنا سبورت لوب، وهخلي القيمة بتاع الفاكتور بتاعي تكون 0.5. طبعا هو دلوقتي اللوبس بتاعي دي لو انا مسكتها كده هو ضاف لي لوبس تانية خالص انا مش محتاجها، يعني انا كل اللوبس دي انا مش محتاجها، فبالتالي هبدأ ان انا امسك اللوبس اللي انا لسه ضايفها دلوقتي، اللي من هنا واللي من هنا. ممكن ابدأ ان انا ابص كده من الفرونت فيو مثلا وادوس الت زد، وهقول له انا عايزك تعمل لي دي سيلكت لللوبس اللي من تحت هنا دي كده، حاجه بالشكل ده. وهبدا ان انا ادوس اكس واقول له ديزولف ايدجز. ممكن برضو الاتنين دول اعمل لهم ديزولف اكس ديزولف ايدجز. ممكن دلوقتي اروح للفيرتكس سيلكشن مود، وهبدا ان انا امسك دي الفيرتكس دي والفيرتكس دي، واقول له جي اعمل لي جوين. همسك الفيرتكس دي ودي واقول له جي اعمل لي جوين. وطبعا ممكن امسك الاثنين ايدج دول اكس ديزولف ايدجز. فبرضو الفيس اللي هنا ده بقى كواد، بقى متكون من 4 فيرتسيز، والفيس اللي هنا ده بقى كواد. هبدا اقول له بقى كنترول ار، وابدا ان انا اضيف اللوب كات الثانيه اللي انا محتاجها تحت هنا، يعني حاجه بالشكل ده كده مثلا. ممكن اقول له خليها لي سالب 0.9، ممكن كده يكون مناسب اكتر. لو بدات ان انا افعل السب ديفيجن سيرفيس بتاعي، هتلاقي ان الموديل بتاعك بقى كلين. طبعا احنا لسه محتاجين نحط سبورت لوبس من بره هنا. طيب تعالى نخفي تاثير السب ديفيجن سيرفيس، ومن تحت التفصيله دي اعتقد ان انا كده ضفت كل اللوب كاتس اللي انا محتاجها فيها. طبعا انت لو عايز الجزء ده يبقى حد اكتر ممكن تقول له كنترول ار، فهتلاقي دلوقتي ان هو بيضيف لك اللوب بتاعك هنا. يعني ما اعتقدش ان انا عايز اعمل حاجه زي كده. تعال نزود الفيو بورت ليفلز، او اعتقد ان هي ممكن تكون مناسبه اكتر. تعالى نسيب السبورت لوب دي. طيب دلوقتي بقى انا عايز ابدا ان انا اعمل ايه. هبدا ان انا اقول له كنترول ار وابدا اضيف السبورت لوب اللي انا محتاجها هنا. ممكن اسيب دي في النص كده وابدا اقول له كنترول بي، وابدا ان انا اعمل بيفل بحيث ان انا يعني اعمل حاجه بالشكل ده. ممكن اخلي الويتس ده يبقى 2 بالظبط، يعني ممكن حاجه زي كده تكون مناسبه. لو فعلت السبديفيجن سيرفيس هتلاقي التفصيله دي دلوقتي بقى شكلها مظبوط تقريبا زي ما انا عايز بالظبط يعني. طبعا انت ممكن تبدا ان انت تستخدم الكريس بتاعك، يعني انا لو مسكت دي ودي وهبدا ان انا امسك لغايه فوق كده، وممكن شيفت وابدا ان انا امسك دي كنترول لغايه هنا. بعد كده نفعل السبديفيجن سيرفيس. ممكن ازود الكريس في الجات دي شويه، يعني ممكن اقول له خلي لي المين كريس ده مثلا يبقى 0.5، فالجزء ده هيبقى يعني حد اكتر بالشكل ده. اعتقد ان كده كتير، ممكن اخليها 0.25 مثلا، كده هيكون مناسب بالنسبه لي اكتر يعني. تعال نلغي تفعيل السبديفيجن سيرفيس، تعال نفعله كده. وهنا انا مش محتاج اضيف كريس، اعتقد ان هو كده مناسب يعني حاجه بالشكل ده. وهنا انا استخدمت الكريس لان انت لو بدات ان انت تقول له كنترول ار، شايف الايدج لوب دي ماشيه ازاي؟ انا مش عايز كل الكلام ده، فهدوس كنترول زد وهكتفي هنا بالكريس. طيب ممكن برضو اجي هنا وابدا ان انا اقول له كنترول ار ضيف لي لوب كات، كنترول بي وهخلي القيمه بتاعها 2 علشان تبقى نفس القيمه اللي موجوده عندي هنا. ممكن امسك اللوب دي كده واقول له جي زد وابدا ان انا اسنابها هنا، يعني حاجه بالشكل ده. هي تقريبا كانت في نفس المكان. لو بدات ان انا افعل السبديفيجن سيرفيس بتاعي فالتفاصيل بتاعي بقت مظبوطه. طبعا لسه بقى عايز ابدا اقول له حط لي لوب كات هنا. طبعا انت لو دوست كنترول ار كده دلوقتي انت مش هينفع تحط لوب كات هنا، فانت لو عايز تخلي الجزء ده حد اكتر ممكن تبدا ان انت تمسك الايدجات دي كده وتقول له جي جي، وتبدا ان انت تقربهم بايدك. بس هي يعني مش مستاهله، خصوصا التفصيله دي عمرها ما هتكون باينه عندك في الريندر، لان انت الواير بتاعك او الحبل هيكون موجود في الاجزاء دي. بعد كده هبدا ان انا اقول له كنترول ار، وهبدا ان انا اضيف لوب كات هنا بالشكل ده. ممكن بقى اطلع بص من فوق كده شويه، اقول له كنترول بي وهبدا ان انا اظبط اماكن الكاتس بتاعي. اعتقد ان انا ممكن اخليها
1.9 مثلا تكون حاجه مناسبه. تعالى كده نفعل السبديفيجن سيرفيس، يعني اعتقد حاجه زي كده هتكون مناسبه. طبعا انت ممكن تيجي من هنا تبدا ان انت برضو تعمل، لو انا رحت الفيرتسيز تبدا ان انت تمسك الفيرتسيز كنترول بلس. بس طبعا هو دلوقتي انا عندي ميرور، بس انا ممكن ابدا ان انا اعمل انست. لو دوست بي فهو بيعمل حسابه ان هو الباوندري بتاعي. تعالى كده نعمل رايت كليك. لو انا قفلت الميرور، الاجزاء المفتوحه دي بيبقى اسمها باوندري. فانت لو بدات ان انت تقول له اعمل لي انست ودوست بي، هو بيعمل حساب الباوندري اللي موجود عندك. فانا ممكن اعمل انست حاجه مثلا يعني كده، ممكن اقول له 0.35، ولو فعلت الميرور بتاعي هتلاقي الانست بتاعي شغال هنا مظبوط. لو فعلت السبديفيجن سيرفيس فالدنيا عندي لطيفه يعني. طيب دلوقتي فاضل ايه؟ فاضل السبورت لوبس اللي احنا محتاجين نحطهم على الاجزاء دي. بس الاول ما تنساش ان احنا لو خرجنا كده بره الايزوليشن مود، انا محتاج اعمل الكيرف اللي مايل عندي هنا. فانا دلوقتي ممكن طبعا تعمل ابلاي للميرور والاري وتبدا ان انت تعمل السكيل، بس انا ممكن امسك الايدج لوب دي من بره كده، وهخلي الترانسفورم بيفوت بوينت يبقى 3 دي كيرسر عشان ال 3 دي كيرسر بتاعي في النص بالظبط. ولو بدات ابص من الفرونت فيو وفعلت الاري، ممكن ابدا ان انا الت زد وابدا ان انا اعمل سكيل كده من ال 3 دي كيرسر بتاعي. يعني حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه، وهتلاقي الموديل بتاعك كلين ما فيهوش اي مشاكل. طيب بعد كده تعالى بقى نروح للايزوليشن مود تاني. اول حاجه انا عايز ابدا اضيف مجموعه لوب كاتس، يعني هبدا ان انا اضيف السبعه اللي انا كنت ضايفهم فوق. هبدا ان انا اضيفهم هنا بالشكل ده، انا عايز 7. وهبدا ان انا اضيف نفس اللوبس دي من ورا بالشكل ده. طبعا تعالى نفعل السبديفيجن سيرفيس الاول، لان ممكن نلاقي ان احنا مش محتاجين نضيف لوب كاتس يعني. واعتقد ان احنا مش محتاجين نضيف لوب كاتس. لو خرجت بره الايديت مود، رايت كليك شيد سموز، يعني تعالى كده نخرج بره الايديت مود. اعتقد ان انا ممكن اقول له مثلا ضيف لي لوب كات هنا، كنترول ار، ولوب كات هنا تبقى في النص. تعالى كده نشوف، يعني اعتقد ان كده افضل. فتعالى نضيفها من غير البيفل. هبدا ان انا اقول له كنترول ار واضيف لوب كات هنا. ممكن ابدا ان انا امسك الايدج لوب دي، طبعا عشان هنا دلوقتي انا عندي مسافه اكبر. فاول حاجه انا ممكن اقول له كنترول ار وابدا ان انا اضيف لوب كات هنا بالشكل ده. بعد كده همسك اللوب دي واقول له كنترول بي وازود كات. وطبعا هو دلوقتي لو انا دوست سي فهو بيعمل لي كلامبنج، فانا هدوس بي علشان اتحكم في الشيب بتاعي، يعني حاجه بالشكل ده. طبعا الاوتو ميرج عندي فعال، فالمفروض ان هو يلحم لي دول، بس واضح ان هو ما لحمهمش. فهدوس كنترول اي او هدوس اي وهدوس ام ميرج باي ديستانس، يعني حاجه بالشكل ده ممكن تكون مناسبه. هبدا ادوس كنترول ار واضيف لوب كات هنا ولوب كات هنا. كنترول ار ضيف لي هنا وضيف لي هنا بالشكل ده. لو انا فعلت السبديفيجن سيرفيس بتاعي هتلاقي الموديل بتاعي ما فيهوش اي مشاكل زي ما انت شايف كده. لو خرجت بره الايزوليشن مود، المساحه بتاعت الواير بتاعي مظبوطه، التفاصيل بتاعي كلها مظبوطه، والشيدنج عندي مظبوط. طبعا انت لو عايز نفس التفاصيل دي بقى تتكرر تحت هنا على الموديل، انت ممكن تبدا ان انت تمسك الموديل اللي تحت، شيفت الموديل اللي فوق، كنترول ال، وتقول له لينك اوبجكت داتا، فهتلاقي التفاصيل دي نزلت لك تحت. بس طبعا انا محتاج ان انا اضيف الموديفايرز اللي فوق. لو انا مسكت ده شيفت ومسكت ده بحيث ان اللي فوق هو الاكتف، كنترول سي هقول له كوبي موديفايرز. بس طبعا دلوقتي هيحصل عندي مشكله، ان الاري موديفاير مستخدم الاوبجكت اوفست اللي هو الاوبجكت ايه الامتي اللي فوق، فبالتالي هو بيعمل لي الاري بيلفهولي، ولكن في نفس الوقت بيرفعهولي لفوق. فيعني انا ممكن بدل ما اعمل حاجه زي كده، انا ممكن اصلا يعني الاثنين موديلز دول ابدا ان انا امسكهم كده، شيفت اس كيرسر تو سيلكتد، فالكيرسر بتاعي بقت في النص بالظبط. هبدا اقول له شيفت اي ونزل لي امتي. الموديل اللي تحت ده ممكن اكس وابدا ان انا اعمل له ديليت، وهمسك الموديل اللي فوق. تعالى كده نتوجل ستاك كل الحاجات دي، وهبدا ان انا اضيف ميرور موديفاير تاني بالشكل ده.
وهقول له انا عايز الميرور اوبجكت بتاعي يبقى الامتي اللي انا لسه ضايفها هنا بالشكل ده، وهقول له انا مش عايزه على الاكس، انا عايزه على الزد اكسس. وطبعا هفعل البايسكت والكليبنج، يعني مش مهمين قوي هنا لان كده كده المودلز منفصله. لو بصيت من الفرونت فيو هتلاقي يعني ان كده المودلز بتاعك في مكانها بالظبط. بس انا شايف ان انا ممكن تعالى نلغي تاثير السبديفيجن سيرفيس. انا ممكن امسح اللوبس اللي انا ضفتها هنا. اعتقد ان انا محتاج الاجزاء دي عندي تكون سموث اكتر. يعني هبدأ ان انا ادوس اكس واقول له ديزولف ايدجز، يعني حاجة بالشكل ده. اعتقد ان هي هتكون مناسبة اكتر لو انا فعلت السبديفيجن سيرفيس وبدأت ان انا ابص من الفرونت فيو. اعتقد ان الكيرف ده كده مناسب اكتر للريفرنس بتاعي يعني. وطبعا انت ممكن تمسح بقى لوبس تانية، يعني تعالى كده نشيل السبديفيجن سيرفيس. اللوب دي مثلا محتاج ابص من هنا، اللوب دي واللوب دي الاتنين دول انت تقدر تعمل لهم ديزولف عادي. لو انا قلت له اكس ديزولف ايدجز وبدات ان انت تقول له وريني كده السبديفيجن سيرفيس بتاعي، يعني هتلاقي الدنيا عندك بقت سموث اكتر. بس انا مش عايز امسحهم، انا هعمل كنترول زد وممكن امسح اللي فوق. يعني ممكن امسح اللي هنا دي واللي هنا دي، نفس الكلام من ورا هنا اكس ديزولف ايدجز. هفعل السبديفيجن سيرفيس موديفاير، فدلوقتي الكيرف هيكون بالنسبه لي افضل بكتير يعني. طبعا انت تقدر ان انت تزوده، يعني انت عادي انت ممكن تبدا ان انت تقول له بقى كمان امسح لي دي بالشكل ده، تقول له اكس ديزولف ايدجز. يعني لو انت عايز الت زد، اعتقد ان الكيرف من تحت الى حد ما كده مناسب اكتر. بس انا مش عايز امسحه، انا هسيبه زي ما هو. لو احتجت امسحه في الاخر في الريندر ممكن ابقى امسحه يعني. بالشكل ده يكون الموديل بتاعنا ده خلص. وبعد كده احنا محتاجين ان احنا نشتغل على الواير بتاعنا والتفصيلة الأخيرة اللي هي بتمسك لي الموديل بتاعي من هنا وتمسكه لي في البيز أو في الرجل بتاعي دي. عايزين بقى نبدأ ان احنا نشتغل على الوايرز او الكيرف اللي موجود عندنا هنا ده. تعالى الاول كده نقفل تاثير السبديفيجن سيرفيس. الميرور ده انا مش عايزه، والميرور والسبديفيجن سيرفيس ده برضو انا مش عايزه دلوقتي. وتعالى بقى نركز على الكيرف اللي موجود عندنا هنا ده. الكيرف ده احنا حاطين عليه 2 موديفايرز، الاري اللي هو بيكمل لي بقيه الاجزاء بتاع الدايره بتاعي، والميرور اللي هو بيعكس لي الجزء ده من الموديل على الناحيه الثانيه. انا دلوقتي عندي مشكله ان انا عايز الكيرف بتاعي ده يكون كامل، بحيث ان انا ابدا اعمل الكيرف اللي انا محتاجه هنا واشتغل عليه. لو انا بدات ان انا اقول له اعمل لي ابلاي للميرور موديفاير، هتلاقي ان هو بيقول لك ان انت علشان تعمل ابلاي للموديفايرز لازم تحول الكيرف بتاعك لمش. طيب انا دلوقتي مش عايز احول الكيرف بتاعي ده لمش، انا عايزه يفضل كيرف زي ما هو. فعلشان اعمل كده انا هبدا اقول له شيل الميرور موديفاير ده، وعايز امسك الفيرتكس اللي موجوده هنا اعمل لها اكسترود واحطها في نص السيركل بتاعي اللي موجوده هنا، او نص الفتحه اللي موجوده هنا بالظبط. عشان اعمل كده انا هحتاج ان انا امسك الموديل ده واروح للايديت مود، وعايز امسك الايدج لوب اللي هنا، وبعد كده اخلي الكرسر بتاعي تبقى في النص. طبعا انا دلوقتي برضو عندي هنا ميرور موديفاير فمش هعرف امسك الايدج لوب اللي هنا. ممكن تعمل ابلاي للميرور موديفاير، او ممكن تبدا ان انت تقول له شيفت دي خد لي دبليكيت رايت كليك علشان ترجع في مكانها، وهقول له انا مش عايز الميرور اللي تحت ولا السبديفيجن ولا الاري، وعايزك تعمل لي ابلاي للميرور موديفاير. هروح للايديت مود، هبدا ان انا امسك الايدج لوب دي شيفت اس كيرسر تو سيلكتد، هخرج بره الايديت مود اكس هقول له اعمل لي ديليت انا مش عايز الموديل ده دلوقتي. هرجع امسك الكيرف بتاعي تاني، هروح للايديت مود همسك الفيرتكس دي اقول له اي علشان يعمل لي ليها اكسترود، وهسيبها في اي مكان بالشكل ده. شيفت اس سيلكشن تو كيرسر، فالفيرتكس دي بقت في مكانها اللي انا عايزه بالظبط. طبعا انا مش عايز الكيرف ده فهدوس في واقول له خلي لي الهاندل تايب بتاعي يبقى فيكتور. بعد كده هخرج بره الايديت مود شيفت اس كيرسر تو سيلكت التاني علشان انا عايز الكيرسر ترجع عندي هنا في النص، والترانسفورم بيفوت بوينت بتاعي 3 دي كيرسر. فبالتالي هبدا ان انا اخش الايديت مود همسك كل الفيرتسيز اللي من تحت هنا دول، هبدا اقول له شيفت دي رايت كليك علشان يرجعوا في مكانهم اس اكس سالب 1
فدلوقتي لو انا رحت الايزوليشن مود اقدر ان انا امسك الفيرتكس اللي فوق دي، شيفت الفيرتكس دي وادوس اف، فدلوقتي الموديل بتاعي او الكيرف بتاعي بقى كامل، واقدر ان انا اتحكم في الفيرتكس اللي هنا دي اعمل فيها اللي انا عايزه. لو فعلت الاري موديفاير هتلاقي ان الكيرف بتاعك برضه بيفضل كامل بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب تعال نخرج بره الايزوليشن مود. انا عايز اعمل ايه دلوقتي؟ انا عايز اروح هنا من السايد بانل التاب اللي اسمها اديت، هتلاقي عندي مجموعه ادوات خاصه بالكيرف اديت. الادوات دي لو لقيتها مش ظاهره عندك فانت هتحتاج تروح لقائمه اديت بريفرنسز، من جيت اكستنشنز هتدور على ادون اسمه كيرف تولز وتعمل له انستول، فهتلاقي الادوات دي ظهرت عندك. طيب انا عايز استخدم منها ايه دلوقتي؟ انا عايز استخدم الامر اللي اسمه فيلت كامفر. وانا ماسك الفيرتكس دي هبدا ان انا اقول له فيلت كامفر، فهو بيعمل لك حاجه زي بيفل كده. البيفل ده ممكن يبقى راوند يعني كيرف زي ما انت شايف، او ممكن يبقى كامفر فهيبقى حاد، وتقدر ان انت تتحكم في القيمه بتاعه من القيمه بتاع الراديوس دي. طبعا انا دلوقتي عايزه يبقى راوند، وهبدا ان انا اقرب كده من الموديل بتاعي وادوس شيفت وهبدا اقلل الراديوس ده. واللي انا عايزه ان انا عايز الايدج لوب اللي في الاخر هنا دي تبقى على حافه الموديل بتاعي، فهبدا ان انا ادوس شيفت ويعني ازود في القيمه دي حاجه بسيطه كده. اعتقد ان حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه. ممكن بقى ابدا اروح للسايد فيو الت زد وهبدا اقول له جي واحرك الفيرتيسز بتوعي دول، يعني احاول ان انا احطهم في مكانهم مظبوط. ممكن بعد كده ابدا ابص من هنا وابدا اقول له جي واي وارجعهم لورا كده شويه. برضو انا عايز الموديل بتاعي يبقى يا دوب بيحف في الموديل التاني من هنا، جي واي وارجعه حاجه بسيطه كده. ممكن ابدا برضو ابص من تحت هنا جي زد وهبدا ان انا اقول له ارفع لي الموديل ده بالشكل ده، يعني حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه. طبعا هو انا مش عارف ليه هو مسك لي الفيرتكس اللي تحت دي، بس عايزين نرجعها مكانها، فهبدا ان انا امسك الموديل ده اروح للايديت مود، امسك الايدج لوب دي شيفت اس كارسر تو سيلكتد، هخرج بره الايديت مود وبعد كده همسك الفيرتكس دي شيفت اس سيلكشن تو كارسر في وهقول له خليها لي فيكتور، فهي كده رجعت في مكانها زي ما انا عايز بالظبط. طيب تعال نرجع للكيرف اللي فوق ده. انا مش عايز الجزء ده يبقى كيرفي بالشكل ده كده، انا عايز الجزء ده من فوق يبقى لازق في الموديل بتاعي من هنا، لان المفروض ان هو هيبقى لازق فيه، لان المفروض ان ده واير مشدود وبيبدا ان هو يمسك لك الاجزاء دي في بعض وهو حاجه زي استك كده. طيب هبدا اعمل الموضوع ده ازاي؟ همسك الفيرتكس دي شيفت وهمسك الفيرتكس اللي الناحيه الثانيه رايت كليك سب ديفايد، فهو كده حط لي فيرتكس في النص، بس زي ما انت شايف الفيرتكس مبوظه لي شكل الكيرف بتاعي. علشان اظبطه هبدا ادوس في واقول له خليه لي فيكتور في وخليه لي اوتوماتيك تاني، فهتلاقي الكيرف بتاعك بقى مظبوط كده. هبدا بقى ان انا اقول له جي واي وقرب لي الفيرتكس دي تبقى كده شويه، يعني حاجه بالشكل ده. هبدا ان انا اروح للسايد فيو. طبعا زي ما انت شايف الكيرف بتاعك تحس ان هو في حاجه غلط، تحس ان هو طالع فوق وعامل كده، فهبدا ان انا اقول له جي زد وهبدا ان انا انزل الفيرتكس دي لتحت لغايه اما احس ان التوبولوجي بتاعي او الايدج فلو يعني الى حد ما ماشيه مظبوطه. ممكن حاجه زي كده تكون مناسبه. الت زد اعتقد ان انا ممكن ابدا بقى امسك الفيرتسيز دول بالشكل ده كده، وهبدا اقول له جي واي رجعهم لي لورا حاجه بالشكل ده يعني. وعايز ابدا ابص عليهم من تحت برضو، اعتقد ان تحت مفيش عندي مشاكل. تعال كده نبص من السايد فيو وندوس الت زد. ممكن امسك اللي في النص دي وابدا اقول له جي زد، يعني حاجه بسيطه بالشكل ده برضو هبدا ان انا انزلها. وممكن اجي هنا اقول له جي واي وابدا ان انا ادخلها لجوه برضو ايه حاجه بالشكل ده. يعني اعتقد ان الموديل بتاعنا كده الى حد ما هيكون مناسب. عايزين بقى نبدا نعمل الكيرف بتاعنا من تحت هنا برضو، همسك الفيرتكس دي وابدا ان انا اقول له اعمل لي فيلت كامفر، بس طبعا انا عايز قيمه اقل من كده بكتير. ممكن اقول له مثلا خليها لي تبقى 1 سنتي بالشكل ده. برضو انا معرفش هو ليه بينزل يمسك لي الفيرتكس اللي تحت دي، بس انا هدوس كنترول واقول له اعمل لي ليها دي سيلكت، وهبدا اقول له جي زد وممكن ادوس شيفت كده وابدا ان انا يعني ارفعها حاجه بسيطه كده. ممكن اخليها 0.6 مثلا. عايز اعمل نفس التأثير ده الناحية التانية، هبدأ اقول له اعمل لي فيلت كامفر 1 سنتي. هو مش ماسك لي حاجة تحت المرة دي، فهبدأ ان انا اقول له جي زد 0.6 بالشكل ده.
طبعا برضو من تحت هنا عايز ابدا ان انا اظبط الكيرفات بتاعي دي. تعالى ناخد الموديل بتاعنا في الايزوليشن مود، فانا همسك الفيرتكس دي وهقول له اعمل لي ليها فيلت، بس طبعا احنا عندنا هنا مشكله دلوقتي، فهبدا ان انا ادوس شيفت وازود الراديوس كده لغايه اما المشكله دي تتحل. يعني ممكن اقول له مثلا خليها لي تبقى 3 سنتي، اعتقد ان كده ممكن تكون حاجه مناسبه. عايز اعمل نفس الكلام ده هنا، هبدا ان انا اقول له اعمل لي فيلت والقيمه بتاعي 3 سنتي. تعالى كده نخرج بره الايزوليشن مود. لو خرجت بره الايديت مود وبدات ان انا اقول له حط لي سب ديفيجن سيرفيس، خليه يبقى 2 ليفلز، رايت كليك شيد سموث، وهبدا ابص على الموديل بتاعي. يعني اعتقد ان الدنيا عندنا ممكن تكون الى حد ما لطيفه. تعالى بقى نمسك الموديل ده ونبدا نفعل عليه السب ديفيجن سيرفيس. ممكن ابدا ان انا امسك الكيرف بتاعي ده واروح للكيرف داتا، وممكن ابدا ان انا ازود الثيكنس او الدبث بتاعه ده. يعني ممكن مثلا اقول له خلي لي القيمه دي تبقى 2.5، اعتقد كده كتير 2.25. اعتقد ان دي ممكن تكون قيمه مناسبه، يعني حاجه بالشكل ده. طبعا هحتاج دلوقتي ان انا اروح للايديت مود هنا، وفي حاجات محتاج ان انا اظبطها. تعالى نقفل تاثير السبديفيجن سيرفيس ده دلوقتي. هبدا بقى ان انا امسك الثلاثه فيرتسيز دول واقول له جي واي، يعني رجع لي الكلام ده لورا كده، حاجه بالشكل ده ممكن تكون مناسبه. هبدا ابص من تحت نفس الكلام، هبدا ان انا اقول له جي زد وارفع لي الكلام ده. ممكن ادوس شيفت عشان الحركه بتاعتي تكون دقيقه، جي زد، وهبدا ان انا يعني اعمل حاجه بالشكل ده. تعال نبص من السايد فيو وندوس الت زد. ممكن ابدا ان انا امسك الفيرتكس دي لوحدها واجي هنا، اعتقد ان هو مكانها كده ممكن يكون مناسب بالنسبه لي. هبدا ابص من السايد فيو، لو بدات اقول له جي زد اعتقد ان انا ممكن ارفعها لفوق شويه. تعال نقول له جي زد ونبدا ان احنا نرفعها لفوق حاجه بالشكل ده كده مثلا، يعني حاجه زي كده ممكن تكون مناسبه. وبكده يكون الواير بتاعي خلص. في بقى مشكله بسيطه عندنا هنا، لو انا خدت الموديل ده في الايزوليشن مود وبدات ان انا ابص عليه كده، هتلاقي المشكله دي لو انا خفيت تاثير السبديفيجن سيرفيس هتلاقي ان المشكله دي سببها الاري موديفاير بتاعي، والعلاج بتاعها سهل. انا هاجي هنا القيمه بتاع الميرج ديستانس دي ممكن اخليها تبقى 1 سنتي مثلا، فهتلاقي المشكله دي اتحلت. لو فعلت السبديفيجن سيرفيس دلوقتي هتلاقي ان انت الموديل بتاعك بقى مظبوط. تعال نبدا ان احنا نبص تحت، برضو محتاج ان انا امسك هنا الميرج بتاع الاري الديستانس دي هخليها تبقى 1، فهتلاقي ان الاجزاء دي اتلحمت بشكل مظبوط زي ما انت شايف. وبكده يكون الموديل ده خلص والواير اللي عندنا خلص. بس طبعا احنا محتاجين نعمل ايه دلوقتي؟ محتاجين نعمل روتيشن علشان نرجع الموديلز بتاعنا لوضعها الصحيح. فهبدا ان انا اخلي ترانسفورم بيفوت بوينت يبقى ميديم بوينت. خد بالك بقى، انت لو بدات تمسك الكيرف ده وتقول له ار زد وتعمل له روتيشن على الزد هتلاقي المشكله دي بتحصل معاك. زي ما انت شايف الموديل بتاعي مش بيتعمل له روتيشن بالشكل اللي انا متوقعه. والسبب في كده ان انت لو رحت للاري موديفاير فانت مستخدم امتي، فانت محتاج تعمل روتيشن للموديل مع الامتي بتاعه، يا اما تعمل ابلاي للاري موديفاير وتبدا ان انت تعمل له روتيشن بشكل منفصل. بس انا عايز اسيبه دلوقتي، ما بحبش اعمل ابلاي لحاجه الا في الاخر يعني. فهبدا ان انا اقول له دلوقتي ار زد 45 درجه. طبعا عايز اعمل نفس الكلام ده تحت، وبرده عندي الاري هنا مرتبط بالامتي التانية اللي موجوده هنا، فهمسك الامتي التانية ار زد 45 بالشكل ده. واخر موديل هنا ار زد 45. لو بدات ان انا ابص على الموديل بتاعي بالشكل ده هتلاقي ان احنا كده خلصنا الاجزاء دي. وانا هوقف الفيديو ده على كده. لو لقيت الفيديو مفيد ليك ما تنساش ان انت تعمل لايك وكومنت وسبسكرايب علشان ما يفوتكش اي حاجه بننزلها. الفيديو الجاي هنبدا ان احنا نشتغل بقى على بقيه الاجزاء اللي موجوده هنا والاجزاء اللي موجوده هنا دي. وطبعا في تفصيله احنا نسينا نعملها، اللي هو الجزء اللي موجود عندنا هنا ده برضو من الحاجات اللي احنا هنضيفها هنا في الفيديو الجاي. اشوفك هناك، سلام.